أنا جيت المدينة قبل سنة وأجرت شقة. بعد وفاة الراجل اللي رباني حسيت إني افتقدت لجذوري، وجيت أكون في المكان اللي فيه قبر أمي. زيارة وجدي جمعت العيلة للمرة الأولى. تتصوروا إن دي أول مرة نشوف أبونا، ودي كانت بداية لأحداث مشؤومة هتحصل. ومن خلال زيارتنا اكتشفنا إن لينا أخ رابع اسمه سمير، كان عايش مع عم عبده في كوخ الخدم. كان خلفه من خدامة كانت شغالة عنده، وماتت وهي بتولده، وأنكره ورماه زي ما رمانا. بس هو ما كانش بيعترف إنه ابنه، وكان بيقول إنه لقاه مرمي في الشارع. الناس طبعا ما كانتش مصدقاه، وكانت عارفة الحقيقة. بابا كان بيهينه وبيحتقره ويضربه. وجه موعد لقائنا بالشيخ أبو الفضل. كنت خايف قوي من اللقاء ده، عشان كان عندي تصور مسبق عن والدي وأفعاله، وعن سرعة انفعال جلال وغضبه. ووصلنا لحد الشيخ أبو الفضل. حالا. انا هبلغ الشيخ ابو الفضل بوصولكوا. حاضر، اتفضل. حاضر. باين إن جلال ما وصلش لسه. يا ريته ما يوصلش خالص. اللي انت فاكر اني هفرح لو شفته؟ الولد العاق ده. ازيك يا شيخ؟ ازيك يا شيخنا؟ يا الف بركه. اتفضلوا اتفضلوا يا جماعة، أهلا وسهلا. أهلا. شفت يا سيدنا الشيخ ابني العاق ده حتى ما احترمش ميعادنا معاك. معلش، الغايب حجته معاه، خلونا نستنى شوية. حياتي ملخبطه، انصحني يا شيخ. ما تستسلمش للسكر والفجور، ما تكدبش، وراعى الله في ولادك، دول دمك ولحمك. يا سلام يا شيخ، اديني ايدك ابوسها. اهو جيب سلامتك. أرجوكم اعذروني خليتكم تنتظروني الوقت ده. مش مهم يا ابني، اتفضل اتفضل. يا شيخ، جلال ده ابني حبيبي من لحمي ودمي، ومعزته في قلبي كبيرة قوي. اه والله، اكتر من اخواته. أرجوك ما تفرقش بين ولادك، دي إهانة ليهم. سامحني يا شيخ، انا اللي في قلبي على لساني، لاني انسان طيب. اه والله. ما كفايه تمثيل بقى. انت فاكر ان الناس ما تعرفش مين داود العقباوي؟ الراجل القاسي اللي اتخلى عن ولاده الايتام التلاتة ورماهم، وما فكرش حتى ايه اللي هيجرى لهم. انا عندي وثائق. انت استوليت على ميراثي من امي، وعايزك ترجع لي الميراث وتبقى راجل لمره واحده في حياتك. انت محروم من بركاتي الابويه. كذاب وخبيث. انت فاكر ان انا مش عارف انت بتعمل ايه؟ والسكوك اللي اديتها لشاهندة وقلت لها انها توقعني في شباكها علشان تخليني اوقع طبعا وانا مش داري، وبكده تقدر تسجني، دي طلعت اشرف مني ومنك. هي قالت لي على كل حاجة، ملاحقتك ليها وعرض حبك البائس، قالت لي كل ما تتخيل. دي قالت لي انك لما قلت لها بحبك كانت عايزة ترجع. اقول كمان ولا كفاية؟ يا واطي. معقولة الكلام اللي بسمعه؟ أب بيغير من ابنه عشان واحدة ست، ويطلب مساعدتها عشان يسجن ابنه؟ أنا آسف يا شيخ لأنك اضطريت إنك تسمع الكلام ده. لو ما كنتش ابني يا جلال كنت خنقتك بايديا دول. ممثل فاشل برضه. انت انسان اي كلام. لو كنت عاقل ما كنتش تسيب خطيبتك بنت الحسب والنسب وتجري ورا واحده ماشيه على حل شعرها. اهي اللي ماشيه على حل شعرها دي كنت بتبوس جزمتها علشان ترضى بيك. اخرس يا سافل. فهمني،
انت عايش ليه؟ عشان تدنس الارض وتنشر سمومك؟ شايفين؟ عايزني اموت؟ ده يرضي ربنا يا شيخ. الظاهر مفيش فايدة. يا جماعة، أنستوا وشرفتوا وعفوني، أنا مش هقدر أكون وساطة بينكم. اسمع يا داود بيه، انت هتديني فلوسي لاخر مليم عندك، هاخدها بالذوق او بالعافية، فاهم؟ اللقاء ده كان بمثابة كشف المستور. والدي ظهر على حقيقته، بيلاحق شاهندة صاحبة الأوتيل اللي بيسهر عندها كل ليلة. بيحبها بجنون وعرض عليها الجواز. وأخويا جلال طايش بس نقي، لكنه شهواني وده ورثه من بابا. هو كمان ابتدى يقع في غرامها، وشوية شوية ابتعد عن خطيبته نادية. من الممكن إنه من الداخل كان بيحتقر شاهندة، لكنه مش هيقدر يبعد عنها. ووجدي بيحب نادية خطيبة أخوه. أنا شفت إزاي بيتغير لونه ويرتجف لما بيسمع اسمها أو يشوفها. وشاهندة محتارة بين الأب والابن، تتجوز الأب وتكسب الفلوس، ولا تتجوز جلال وتكسب الجمال والشباب. وجلال يا ترى هيترك خطيبته بنت الحسب والنسب والجمال والشباب ويروح مع شاهندة لطريق كلنا نعرف نهايته هتوديه لفين؟ وفي يوم اتأكدت مخاوفي. حسن، انا عايزك توصل الرسالة دي لنادية وبلغها اسفي واني بحلها من ارتباطنا. يا جلال، انت خطبت واديت كلمة والبنت بتحبك، ايه اللي جرى؟ صحيح زي ما انت بتقول، احنا احتفلنا بخطوبتنا والناس باركت لنا، وانا اعترف اني ما استحقش البنت دي، بس مش بايدي يا حسن. انا مشاعري بعيدة عنها تماما، بعد الارض عن السماء. وبعد كده هتروح لفين؟ اظن شاهندة، مش كده؟ بحب شاهندة. انت عارف يا حسن، اول يوم شفتها ما كنتش اعرف اني هنبهر بيها زي كل الناس ما بتعمل، وكنت سامع عنها وعن حبها للفلوس وعن نزواتها، لكن اول ما شفتها ما تعرفش حصل ايه فيا، حاجة كده زي الصعقة. ما قدرتش افر منها. انا تقريبا بدون ارادتي ماشي ورا الست دي، ومش هشوف حد غيرها. انا بعشقها، انا حاسس انها حتة مني، عارف؟ هي مش زي ما احنا فاكرين. انا لسه حتى ما لمستهاش. هي قالت لي انها مستعدة توافق على جوازنا، بس بشرط اني احبها وما اضربهاش. وبعدين جريت مني وقالت لي انها بتهزر معايا. يا نهار اسود، جواز يا جلال. انت بتقول فيها دي لو وافقت هتجوزها فورا. انت بجوازك منها هتنتحر. يا حسن، انا هعيش من خلالها. وهتعيش ازاي؟ هاخد فلوسي من ابوك واعمل بيها مشروع. مش هيديك اي حاجة، خصوصا بعد ما عرف حكايتك مع شاهندة. مش بكيفه، لو وصل الامر انا هقتله. يا جلال، انا اسف، بس انا سمعت ان بابا دعاها النهاردة للبيت بعد ما ارسل اليها عرض انه هيكتب نص ثروته ليها لو وافقت تتجوزه. ازاي؟ حصل ده امتى؟ وهي راحت له؟ مش عارف، انا سمعت انها طلبت منه يديها مهلة تفكر فيها. عارف يا حسن، لو ده حصل صحيح انا هقتله. انت اتجننت؟ تقتل ابوك؟